2 1 حرك الباص يا عفريت. حرك الباص يا عفريت. كذابة أنا كذابة. بس صدقني مقنعة. يا نهار اسود تحركوا بجد. ايه يا ست في ايه؟ انت هتخوفينا منك ليه؟ انت حقيقية ولا ايه؟ ده بجد. ايه؟ هو اللي حركها؟ اه جت حلوة. نكمل من هنا. رنا هتبقى واقفة هنا. اوكي تمام. احنا لو وقفتنا دي الأخرانية. فكنت واقف هنا يا كابتن. ماشي. خد بالك احنا كنت واقفة هنا. تمام؟ حلو. اوكي. هنا عايزين نقول يعني انت عملت ايه يا ست؟ ممكن تعملي ايه تاني؟ يا ست ممكن يعمل لنا ايه تاني؟ مثلا يعني. ممكن يعمل اكتر من كده. ممكن يرجعني صغيرة تاني. بعد ما نقول كده هقول نسبة هتخرجي ورانا هتخش تقعد. اكشن الخضة. ماشي ماشي تحت امرك. تمام. 5 4 3 2 1 يا ست انت ايه اللي انت بتعمليه ده؟ هو انتوا لسه شفتوا حاجة؟ ده ممكن يرجعني صغيرة تاني حتى تشوفوا. خرجي بسرعة. ايه يا ست انت؟ ايه اللي انت بتعمليه ده؟ هو انتوا لسه شفتوا حاجة؟ ده انا ممكن اخليه يرجعني صغيرة حتى شوفوا. اسمعي روحي يلا. طب هنعتبر دي التانية؟ دي التانية. نعتبر دي التانية. بس احنا صرخت. حلوة حلوة. بس حلوة السريخة دي. حلو. انت يا ست انت ايه اللي انت بتعمليه ده؟ هو انتوا لسه شفتوا حاجه؟ ده انا ممكن يخليه يرجعني صغيره حتى شوفوا. اسمعي يا ماما. مين دي؟ مش عارفه. رجع الصغيره. انا الصراحه اول مره اشوفها ومش بكذب. أول مرة أشوفها معرفهاش. ولا أنا ولا أختي ولا عارفة. 4 3 2 1 يا ست أنت إيه اللي أنت بتعمليه ده؟ هو أنتوا لسه شفتوا حاجة؟ ده ممكن يرجعني صغيرة حتى شوفوا. اثبت. مش عارف مين دي. دي رجعت صغيرة بجد. وليه؟ ايه اقول لها ايه دي؟ دي عبية يا بنت ولا وليه؟ ايه بدرية؟ يا لهوي محمد. انا بدرية. انا خايفة بجد. لا انا همشي. انا مش بحب التهريج بقى. بس مفيش مع بدرية لوحدها. لا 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 بجد. رندا استنى يا رندا. مين قوي؟ رندا. استنى رندا ما تسيبنيش لوحدي. طب انا معلش هاخد المشية دي. ده تمام احنا خلصنا الخضة دي تمام. طيب قشطة. يلا 5 4 3 2 1 يا جماعة انتوا بتهزروا. انا ما بحبش الكلام ده والله العظيم. القرف ده. ايه ده؟ يلا ايه ده؟ خايفة اصلا اقع. انت يا ست انت ماشية حافية ليه؟ خايفة. لا ما تسيبنيش يا رندا. خرجوني بجد من هنا يا رندا. لا يا رندا افتح ال... لا افتح عين. الباب ده يا محمد. لا, لا محمد ايه ما فيهاش محمد دي. لا ما تفتحش الباب. يعني مش هتسيبيني لوحدي. مش هتسيبيني لوحدي. لا افتح الباب. لا مش هفرش. حلو. من هنا من هنا ناخد تخبيط على الباب وزعيق. افتحوا الباب. حلو. وات افتح الباب. ما بهزرش. افتح الباب. ما حدش يفتح الباب. مش هتمشي يا رندا. يا جماعه ما بهزرش. لا يا رندا مش هتمشي. لا يا محمد افتح. لا مفيش محمد. مش هتمشي. يوه. لا مفيش. يو ايه هتسيبيني لوحدي؟ لا انا عايز اعرف ايه اللي بيحصل ده. يا عم ايه اللي بيحصل؟ ايه مش هسيبك. تعالى معايا اطلع بره. لا واطلع ليه؟ هي اللي تمشي. انا اسف من التخبيطه تاني عشان بس في حد كان من التخبيطه على الباب تاني. حاضر.
5 4 3 2 اه ما رجلينا حاجه. افتحوا لي الباب يا ما حدش يفتح يا جماعه. افتحوا لي الباب ما حدش هيفتح. مش هتمشي؟ لا افتح لي يا محمد. ليه محمد؟ ليه ما فيهاش محمد دي؟ افتح لي ما بهزرش دلوقتي. الله طب انت بتزعقي ليه؟ هي اللي تمشي، احنا ليه نمشي؟ احنا يا جماعه ما بهزرش. افتحوا لي الباب. لا مش هتمشي بقى. مش هتمشي. انا انت انا بقول لك اهو افتح لي الباب. ما بهزرش. مش هتمشي. امال هعمل ايه؟ هفضل قاعده هنا؟ اه هتفضلي قاعده. ما تسيبينيش لوحدي. طب اطلع معايا. لا ما اطلعش. هي تمشي. هي تخوفنا ونمشي احنا ليه؟ يا عم اطلع معايا انت بقى. ايه؟ لا لا مش طالع. لا والله انت بتهزر. سيدنا محمد رسول الله. لا افتح لنا الباب يا عم. ما تفتحش الباب. يوه ايه ايه؟ لا بجد والله العظيم انا اتخنقت. اتخنقتي؟ اتخنقت والله العظيم. افتح لي الباب.